السلام عليكم. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. سمعتوا عن النحل الإلكتروني؟ أكيد الأغلب سمع عنه، وما أخفيكم خلال الأسبوعين الماضيين وقت ما كنت أعد هذه الحلقة مع الزميل ماجد ظهر تقرير غربي يعرف بالنحل الإلكتروني، وتم تداوله عبر الحسابات المشهورة في تويتر وفيسبوك. ما أخفيكم حطيت يدي على قلبي وأنا أشوف التقرير لأني توقعت أنه راح يقلل من أهمية هذه الحلقة ويذكر المعلومات اللي كنا نبحث فيها ونلخصها. لكن أقول الآن أهلا بالمنافسة، فالساحة تستوعب الجميع، وبرنامج جمرة كما عودناكم ووعدناكم يزداد اشتعالا بمعلومات وتحقيقات لن تجدها في شاشات التلفاز ولا حتى الصحف. وأعيد وأكرر، كل ما نعمله هو عمل صحفي استقصائي، ونرحب بالمنافسة. حياكم الله. أظهرت أول مرة مشروع النحل الإلكتروني عن طريق كشفها لرسائل نصية بين معارض سعودي في كندا يدعى عمر عبد العزيز وجمال خاشقجي. طبعا هذا المشروع كان يهدف إلى زعزعة الأمن في السعودية وإثارة الفتنة. قام خاشقجي بدعم عمر ب$5000 من أجل شراء 200 شريحة اتصال كندية وأمريكية، وثم توزيعها على شباب سعوديين من أجل مواجهة ما اسمه الذباب الإلكتروني. طبعا ما ذكرته سابقا يعرفه الجميع، ولكن حاولت في الفترة الماضية خلق أسئلة ثم البحث فيها، فعمر ليس بهذه العقلية الفذة الذي يستطيع التفكير بمشروع خطير كهذا، فهو ليس سوى أداة صغيرة كغيره ممن يسمون أنفسهم المعارضة السعودية، والتي طبعا مدعومة من قطر، بما فيهم سعد الفقيه الذي أثنى على هذا المشروع. ما هو رأيكم مشروع النحل الإلكتروني للأخ عمر الزهراني، عمر بن عبد العزيز؟ ممتاز المشروع، يعني إذا طبق تطبيقا صحيحا ممتاز، لكن أتمنى من الأخوة أن يقفزوا بسرعة للعدد الكبير، لأنه إذا بدأ بعدد صغير ربما يمكن بذل جهود للتفرد بهم من ناحية الاختراق ويفت عضهم ويفككون. أما إذا تمكنتم من القفز إلى عدد كبير مهما بلغت قدرة السلطة في الاختراق فالكثرة تخرب هذه القضية. يعني الآن إذا أنت جبت مثلا متظاهرين 100-200 نفر وأنت عندك قوات أمنية فيها 1000-2000 بسهولة، 2000 نفر بسهولة يحتوونهم يعتقلونهم جميعا. لكن إذا جبت متظاهرين فيهم 10,000-20,000 وقوات الأمن ليسوا إلا 2000، 20,000 هذا راح يجيبون معهم 200,000، راح يجيبون معهم 2,000,000. فنفس الشيء مشروع النحل الإلكتروني أتمنى من الأخوة يتجاوبوا تجاوبا هائلا وسريعا بشكل كبير حتى يحمي بعضهم بعضا. بيخترقون 1 ولا 2 ولا 10 ولا 20، إذا كان الذين يساهمون في هذا المشروع عشرات الآلاف خلهم يمسكون 3 و4، ما في فائدة. نقول بسم الله. بعد أحداث 11 من سبتمبر بدأ التخطيط على تنفيذ إمبريالية معاصرة تختلف بالطبع عن الإمبريالية الكلاسيكية والتي كانت تنتهجها الدول العظمى. وأعني بالإمبريالية الكلاسيكية هي توسيع السلطة والسيطرة عن طريق استخدام القوة، والتي غالبا ما تكون قوة عسكرية. بدأت بمخطط الشرق الأوسط الجديد أو كما يعرف بالفوضى الخلاقة. هذا المخطط كان بحاجة لتغطية وحشد إعلامي وتجييش الشعوب وإيجاد مبررات الصراع كالديمقراطية والتغيير والثورات أو ما سمي بالربيع العربي في دول الشرق الأوسط، على أن تكون هذه الأدوات من داخل تلك الدول مقابل تقديم التمويل المالي والدعم الإعلامي من الخارج، على أن تلعب أمريكا دور شرطي العالم تحت ذريعة الديمقراطية والحق العالمي. وطبعا هذا الغزو الإمبريالي أقل تكلفة من الحروب الكلاسيكية التقليدية بدون ذبح وقتل وأسلحة، ونتائجه بالطبع أسرع. فبدأت أمريكا بخلق حليف جديد. ففي 18 يناير 2005 أعلنت كوندوليزا رايس في كلمتها الافتتاحية لمرحلتها الوزارية، وقالت بكل وضوح أن الرئيس بوش الابن انفصل عن سياسة سابقة امتدت 6 عقود كانت تتغاضى عن نقص الحرية مقابل الاستقرار. وقالت رايس نصا: كلما بقي الشرق الأوسط منطقة استبداد فسيبقى ينتج المتطرفين الذين يهددون أمن أمريكا. ثم تحدث رايس عن المهام التي ستقوم بها، وقالت: المهمة الكبرى الثالثة بالنسبة لنا هي نشر الديمقراطية والحرية حول العالم. طيب إيش الحل؟ كيف ننفذ هذا المشروع؟
صحيح أن حمد بن جاسم قال لكوندوليزا رايس في 2005 أن قطر راح تساعدنا، ولكن السؤال كيف نقنع هذه الشعوب بالديمقراطية؟ اليهودي نوح فليدمان قال عندي الحل، نضع جماعات إسلامية بفكر غربي تحمل شعارات إسلامية في رأس هرم السلطة في عدة بلدان، فإن نجحت التجربة يتم تعميم هذه التجربة على أكبر عدد ممكن من الدول العربية والإسلامية، وحينها ستكون هذه الأمة شريك أو حليف محتمل في النظام العالمي الجديد، بشرط استمرار التبعية طبعا. فكرة حلوة يا نوح، ولكن كيف نقنع هذه الجماعات الإسلامية أنها تكون حليفة لنا وهي تقول أننا أعداء لها؟ في أحد غير نوح فليدمان؟ أعطونا حلول. صح، خلونا نشوف مركز دراسات الاستراتيجية الشاملة، والتي هي بمثابة العقل الاستراتيجي الأمريكي، ألا وهي مؤسسة راند المعروفة. فيها باحثة تعمل في الأمن القومي اسمها شيرلي بيرنارد، عندها تقرير استراتيجي قدمته عام 2003 اسمه الإسلام المدني الديمقراطي، الشركاء، الموارد، الاستراتيجية. هذا التقرير هو بمثابة توصية لصناع القرار الأمريكي، أي نصنع شركاء حقيقيين، الموارد ندعمهم ونخصص ميزانيات ضخمة لهم، استراتيجيات وضع خطة لشن حرب ثقافية على التيار الذي يمثل تلك الأنظمة. فكرة حلوة، يلا اعملونا فرع لمؤسسة راند في قطر وسموها راند قطر. طيب كيف قطر تسوي هذا كله في الشرق الأوسط ومن الصعب أن تكون شرطي المنطقة؟ إيش الحل؟ لازم نسأل صديقنا القديم ناتان شارنسكي، لأن عنده كتاب مشهور نشر في عام 2003 اسمه قضية الديمقراطية، قوة الحرية في التغلب على الاستبداد والإرهاب. فكرة الكتاب الجوهرية أن حركات العنف تنتجها المجتمعات غير الديمقراطية، ولذا فإن مهمة السياسة الخارجية الأمريكية يجب أن تكون توسيع الديمقراطية للدول غير الديمقراطية. ويشوف ناتان أن أردوغان نموذج مناسب لهذا المشروع. يلا نادوا على أردوغان. التقى أردوغان بوش الابن وعرض عليه بوش تفاصيل خطة مشروع تغيير الشرق الأوسط. ونقلت صحيفة يني شفق التركية خبرا مفاده أن الرئيس بوش عرض على أردوغان معالم المشروع الأمريكي الجديد للشرق الأوسط الكبير. وبحسب الصحيفة فإن واشنطن تريد من تركيا أن تقوم بدور محوري، حيث تتولى الترويج لنموذجها الديمقراطي واعتدالها الديني، لدرجة أن الرئيس الأمريكي اقترح أن تبادر تركيا إلى إرسال وعاظ وأئمة إلى مختلف أنحاء العالم الإسلامي. طبعا لمن لا يعرف، ناتان شارنسكي هو منشق يهودي سبق أن سجن في روسيا، وسياسي إسرائيلي حالي تقلد مناصب وزارية عدة في إسرائيل. الخطة موجودة والترتيبات على وشك الانتهاء، بقي شيء مهم، نحتاج نعرف من هذه الشخصيات الإسلامية أو الحلفاء الجدد اللي راح تقود المشهد. شوفوا لنا في واحد كتب عنهم أو أعطونا فكرته. صح، الدكتور ريموند بيكر عنده كتاب صدر عام 2003 اسمه إسلام بلا خوف، امتدح 6 مفكرين إسلاميين ويرى أنهم الحلفاء الجدد المناسبين، على رأسهم يوسف القرضاوي. والقرضاوي نخليه حليف جديد لأنه ما قصر معنا، له فتوى بجواز مشاركة جنود المسلمين الأمريكيين مع القوات الأمريكية في حرب العراق وأفغانستان. جميل. إيش رأيك يا بوش؟ إيش رأيك يا كوندوليزا رايس؟ هؤلاء لو جعلناهم شركاء ودعمناهم وقدمنا لهم استراتيجية، هل سوف ينجحون؟ وكيف تسمح لهم دولهم بالعمل معنا؟ عندنا حل، ننشئ اتحاد عالمي تدعمه قطر ونسميه الاتحاد العالمي للعلماء المسلمين، ونمنحهم امتيازات مثل العالمية، الشعبية، الاستقلال، أي لا يتبع لمؤسسة حكومية ولا لدولة من الدول. وأخيرا الحيوية، بمعنى لا نكتفي باللافتات ولا الإعلانات، بل نحرضهم على العمل على تجنيد كفاءات علمية وخبرات لها الحق في التدخل في شؤون البلاد العربية الداخلية. ويرأسه بالطبع القرضاوي، وهذا ما تم بالفعل عام 2004. يلا يا كوندوليزا رايس، اعلني الفوضى الخلاقة. طيب ايش معنى الفوضى الخلاقة اللي ازعجتنا فيها يا حسين في اغلب حلقاتك؟ الفوضى الخلاقة هي مصطلح سياسي خطير يقصد بها خلق حالة سياسية يقوم بها أشخاص معينون بدون الكشف عن هويتهم،
وذلك بهدف تعديل الأمور لصالحهم بعد مرحلة فوضى متعمدة. أردوغان، قطر، الإسلاميون الجدد بدأوا في تنفيذ هذا المشروع، لكن لا زالت هناك معوقات أخرى. كيف نقنع الشعوب بهؤلاء؟ وأين الديمقراطية اللي هدفنا في الأساس لكي يقتنع هؤلاء بالتغيير؟ وقبل هذا وذاك، كيف تسمح لنا هذه الدول بتنفيذ هذه الاستراتيجية في وقت وجيز؟ في أحد يساعدنا؟ خلونا نفكر. ليش يا بوش ما نستخدم مبدأ شد الأطراف اللي أسسها الإسرائيلي ميخائيل بارزوهر في كتابه بن غوريون؟ مضمون هذا المبدأ يقول: لا بد من إقامة تحالفات غير رسمية مع الدول الواقعة على أطراف العالم العربي كتركيا وإيران، لاستخدامها كأداة للضغط على تلك الدول في الوقت والسياق المناسبين، وكذلك خلق حالة من الاضطرابات والقلاقل على تخوم مناطق التماس بين بلدان العالم العربي وجيرانه المحيطين به على نطاق رقعته الجغرافية الممتدة. طيب كيف نعمل مع هذه التحالفات بطرق غير رسمية؟ شوف، نعطيهم الضوء الأخضر بدعم الأقليات داخل الدول العربية، وهذه الحلول موجودة في كتاب بن غوريون. العراق بدأناه بحرب تقليدية فاشلة، نشوف الآن نسلمها لإيران، ويسهل بعد ذلك تقسيمها سنة شيعة أكراد. تعال يا إسرائيل نتعبك معنا شوي في هذا المخطط وهذه الفوضى. شوفي مع حزب الله يعني كم صاروخ. هذا ما حدث بالطبع حرب 2006 لكي يعطى ثقة أكبر لتحرك الحلفاء الجدد من أجل تشويه الأنظمة القوية، ومن ثم يسهل اختراقها. وفي أنظمة غير واعية ستشاركنا في هذا المشروع. السودان نقسمها إلى دولتين، ليبيا نقسمها إلى 3 دول، ومصر إلى 3 دول، قبطية وسنية نوبية. سوريا شمالها ينضم الكردستان والسنة مع سنة العراق ونسميها سنتستان، ودولة علوية، وأيضا دولة درزية نسميها جبل الدروز. طيب والسعودية؟ السعودية نشغلها بأطرافها أولا، وهذا الحوثي جاهز من الجنوب، ومن ثم نقسمها بناء على أسس قومية كانفصال الحجاز، وطائفية في الشرق. تقسيم السعودية سمعنا فيه من قبل ولا لا؟ أذكر ذكرناه في إحدى حلقاتنا. وعلى فكرة توقيت التصريح كان أو التسريب كان في عام 2003 بعد رد الملك عبد الله حينما كان ولي العهد على القذافي. أخيرا لابد أن نذكر معلومة مهمة جدا، ألا وهي علاقة حمد بن خليفة وحمد بن جاسم بمحاولة اغتيال الملك عبد الله. فهي أن التسجيل المسرب والذي كان بين أمير قطر السابق والقذافي يعود إلى عام 2003، أي قبل محاولة الاغتيال. فالتسجيل كان هدفه اغتيال الملك عبد الله رحمه الله ثم تقسيم السعودية. نلتقي بكم في حلقة قادمة بإذن الله، نراكم على خير، إلى اللقاء. تشجيع الحركات الداخلية يعني بهدوء، لأن بعد احنا من مصلحتنا أن دعم هذه الحركات بهدوء، لأن هي قضية وقت. وأنا مثل ما قلت لك، أنا أقول إن إذا الله أعطانا عمر 12 سنة أشك كبير إنك تشوف الأسرة السعودية. مستحيل في قضاء في المنطقة الشرقية، في قضاء في جيزان، في عسير، في حائل اللي سلبت السلطة منهم، في الحجاز. إن شاء الله يعني تستمر. وهناك وثيقة مسربة أثناء حرب السعودية مع الحوثيين 2009 تقول: أخونا الكبير أمير دولة قطر المفدى صاحب السمو الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله، بفضل من الله تعالى وبدعمكم السخي وبكريم وقفة أسود الإسلام في إيران العزيزة، استطاع جند الإسلام الحوثيون الأبرار أن ينالوا من جد الكفر والضلال حتى أجبروا على الفرار كالجردان نحو جحورهم في جازان. وباستمرار هذا الدعم المبارك نعاهد الله ورسوله ونعاهدكم يا سمو الأمير بمواصلة القتال حتى القضاء على وهابية الشرك والفسق والفجور في يمننا المسلم، ثم الزحف المقدس نحو أراضينا المقدسة وتطهيرها من دنس الشرك والنجس الوهابي. ساعات قليلة يا سمو الأمير وسيرى العالم المسلم من مشارق الأرض إلى مغاربها رايات النصر وهي مرفوعة على سواري جازان العزيزة. ساعات قليلة وترى الأعين المسلحة
فرسان وجند الحوثيين المؤمنين وهم قابضون بإيمانهم على كل ذرة من تراب جازان العزيزة. نعاهدكم يا أمير المؤمنين بمفاجأة سوف تذهل كل كائن حي على الأرض بعد أن أصبحنا بفضل الله ودعمكم مالكين للقوة التي تفوق قوة المشركين، وبعد أن امتلكنا المفاتيح التي ستمكننا من تحديد الزمن المناسب لمعركتنا الكبرى ومتى ستنتهي. نعاهدكم يا سمو الأمير على الطاعة، تقبل الله طاعتكم ووفقكم للخير ونصرة الإسلام. مهدة طبعا كانت باسم بدر الدين الحوثي. طيب يا حسين، المشروع الاستراتيجي بدأ في التطبيق، والحلفاء الجدد عن الإسلاميين الجدد ليسوا سوى طرف، نحتاج أطراف أخرى. نكمل ولا طورت عليكم؟ نخليها في حلقة جيدة؟ طالما تأخرت عليكم أسبوعين راح نكمل. يا بوشا كوندوليزا رايس، أديتم الواجب. نشوف المشروع بدأ يكبر والحلفاء الجدد يعملون بكل جد واجتهاد ليل نهار، حتى أنهم بدأوا يظهرون بتناسق كبير كحزب واحد. أوباما الآن في السلطة 2009 وهيلاري كلينتون وزيرها الخارجية، وبدأ التحالف من تيارات كانت مختلفة تماما، ولكنهم الآن يعملون سويا، سنة، شيعة، ليبراليين، علمانيين وغيرهم. صحيح هذه الديمقراطية الحقة التي أشار لها ناتان شارنسكي، ممتاز. شوفوا لنا بترويس، طبعا ليس لاعب النصر الحالي، لكن ديفيد بتراويس جنرال معروف كان في العراق، وعام 2015 تم الحكم عليه بالسجن لسنتين بسبب قيامه بنقل معلومات سرية إلى عشيقته لبنانية الأصل وكاتبة سيرته باولا برودويل. ما علينا، هذه قصة طويلة، ولكن خلونا نشوف إيش يقول بتراويس. يقول الجنرال بتراويس: لابد أن يكون الإطار الاستراتيجي العام للسياسة الأمريكية في المنطقة العربية عن طريق اعتماد التنظيم العالمي للإخوان المسلمين كقوة حليفة رئيسية تحتضنها قطر وتمولها خارج حدودها، حيث تقضي المقايضة بمعادلة اعتماد الإخوان في الحكم مقابل حماية إسرائيل عبر الاعتراف بها والاستعداد لإقامة علاقات مباشرة بينها وبين الحكومات التي يشكلها الإسلاميين الوافدين إلى السلطة تحت مظلة الاستخبارات الأمريكية وبرعاية تركية قطرية فرنسية مباشرة. طيب يا جنرال، خطتك حلوة، تعال نعينك المدير العام للاستخبارات الأمريكية CIA. نرجع إلى كتاب شيرلي برنارد، الإسلام المدني الديمقراطي، الشركاء، التمويل، الاستراتيجية. الشركاء الجدد تم تحديدهم، الاستراتيجية واضحة وجاهزة، التمويل إيش الحل فيه؟ ما يصير مخابرات أمريكية لازم تساعدونا، احنا الآن في عام 2009 وإدارة أمريكية جديدة، إيش الحل؟ الحل عندنا، سوف نتعاون مع وزارة الدفاع البنتاغون على عمل مبادرات من المنظمات التالية: المجموعة الدولية لإدارة الأزمات ICJ ورئيس مجلس أمنائها الملياردير اليهودي جورج سواريز، المنظمة الحكومية فاتيك بروجكت، مؤسسة راند، المركز الدولي لبحوث العولمة، ومنظمات أخرى غير حكومية على رأسها هيومان رايتس ووتش وجماعة الأزمة والمعهد الديمقراطي الوطني للشؤون الدولية، ثم فريدم هاوس وفورد فاونديشن، ولا ننسى أيضا منظمة الأصوات العالمية التي تعمل من قطر. وتعمل هذه المنظمات على خطط مدروسة تعتمد على استغلال المظالم التي تتعرض لها الشعوب في تلك الدول بتوقيع اتفاقيات مع قنوات عربية تلفزيونية ويوتيوبية وصحف لدعم البرامج التي تتحدث عن الحقوق والحريات، وكذلك دعم المدونين من خلال استكتابهم في الصحف الورقية والإلكترونية. والجزء الأخير يكون تحت تصرف كامل من ديفيد كيس، والذي لديه مشروع جيد يعرف بالمنشقين الإلكترونيين. في ذلك الوقت تحديدا إذا تذكرون كانت بداية نتاج الزواج بين المتناقضين وظهور دعاة على قنوات تلفزيونية كانوا يكفرون أصحابها في السابق، كانت بمثابة قوة ناعمة جبارة استخدمتها تركيا في ذلك الوقت من مسلسلات وبرامج دينية تبث من تركيا. هذا كله راح نتحدث عنه بتفاصيله وبوثائقه في حلقات قادمة، لكن تعال يا عمر عبد العزيز أنت وجماعتك أشرح لك مشروعك اللي مكتوب من عام 2008 والذي يقول: نعتمد على وقوع اضطرابات غوغائية شاملة تحت مسمى الحشد أو الزحام من خلال مجموعات شبابية ترتبط بوسائل إلكترونية
تمارس في فترة الاضطرابات أساليب الكر والفر أو أضرب واجري هيت أند رن، والتحرك أولا إلكترونيا عبر نشطاء إلكترونيين نسميهم خلايا النحل، وتتحرك هذه الخلايا في مجموعات بهدف خلق أنظمة حكم جديدة تساهم مستقبلا في تنفيذ مخططات تفتيت العالم العربي، على أن تكون البداية من تونس، الجزائر، مصر، ومن ثم ينتقل سرب النحل كمرحلة ثانية لمهاجمة الدول الملكية. حقيقة السعودية كدولة وشعب واجهت هذا المخطط بقوة وحزم، على الرغم من أن بعض أدواتها الإعلامية للأسف أو المحسوبة عليها كانت شريكة، ما أقدر أسميه إلا عدم وعي في تنفيذ هذا المشروع. هجمت السعودية كثيرا بعد أن ألقت القبض على مدونين وخلايا تعمل على هذا المشروع. نرجع لمشروع النحل والمشقين. طبعا كل هذا المشروع كان يتم عن طريق القوى الناعمة، أي بشكل غير رسمي، إلا أن هيلاري كلينتون كانت مستعجلة في تنفيذه. ففي عام 2009 في منتدى المستقبل والذي أقيم في مراكش في المغرب، أعلنت كلينتون مبادرة وتهدف إلى مساعدة المنظمات الشعبية في جميع أنحاء العالم من أجل استخدام التكنولوجيا الرقمية والحديثة. خصصت المبادرة 5 ملايين دولار لتمويل البرامج الرائدة في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، والتي من شأنها تعزيز وسائل الإعلام الجديدة. وبعدها بشهرين ألقت خطاب بعنوان ملاحظات حول حرية الإنترنت، تطالب الحكومات بالسماح بحرية التعبير للمدونين وعدم اعتقالهم. وبعدها بأشهر اجتمعت كلينتون مع وزير خارجية فرنسا في باريس من أجل إعلان مشترك عنوانه حرية الإنترنت ودعم المشقين الإلكترونيين. وقال حينها الوزير الفرنسي: يتعين علينا مساندة المعارضين الإلكترونيين في الدول العربية بنفس الطريقة التي ساندنا فيها المعارضين السياسيين. طبعا الكل يتذكر ما حدث بعدها من مشروع تنفيذي مهم تحت ما يسمى بالربيع العربي، وعلى فكرة حتى هذا المسمى كان مكتوب من قبل الأحداث ب2 ويحمل نفس الاسم. أما المنفذين أو ممن يسمون أنفسهم معارضين أو حتى الدعاة المتلونين، والله العظيم قلتها سابقا وأعيد وكررها، ليسوا سوى أدوات مستهلكة. وهذه الكتب التي تطرقت لها في هذه الحلقة موجود فيها كل تفاصيل هذا المشروع ومشروع آخر لا يقل خطورة. أخيرا هنا نصل لنهاية هذه الحلقة، واعتذر لكم مرة ثانية على التأخير في بثها. جمرتنا القادمة نعدكم أنها ستكون أشد اشتعالا. إلى اللقاء.